نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم في فيديو جديد اللي غادي نكملوا فيه الشروحات ديال الموديل استراتيجي اندستريال ديال اي 6. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نطرقوا لي مود دو كرواسونس. كما قلنا فايت كاين عندنا كرواسونس انترن و كرواسونس اكسترن. Définition de la croissance. La croissance de l'entreprise se caractérise par une augmentation de sa taille mesurée par son chiffre d'affaires. يعني هاد الكرواسونس هو واحد l'augmentation ديال لا طاي، يعني هو واحد l'augmentation كتوقع في لا طاي ديال هاد لونتربريز ميزوري، يعني كنقيسو هاد l'augmentation دو سا طاي كنقيسوها بار سون شيفر دافير، يعني كنقيسوها عن طريق لو شيفر دافير ديال هاد لونتربريز. يعني اون فوا تسمعوا الكرواسونس يجي في بالكم نيشان بلي هو واحد l'augmentation دو سا طاي. il peut s'effectuer selon deux modalités. يعني هاد الكرواسونس نقدروا نحققوه باغ دو موداليتي اللي هما الكرواسونس انترن والكرواسونس اكسترن. قبل ما نقراو هادشي اللي مكتوب، فاش كتسمعوا الكرواسونس انترن هو واحد لونتربريز كتحقق هاد الكرواسونس عن طريق لي مويان بروبر، يعني عن طريق الوسائل اللي كيكونوا عندها في لونتربريز، يعني في الانترن ديال لونتربريز. ولكن فاش ما كتكونش هاد لونتربريز قادره تحقق واحد الكرواسونس انترن حيت ما عندهاش لي مويان، في هاد الحاله كتلتجئ للكرواسونس اكسترن. شنو هو الكرواسونس اكسترن؟ هو فاش ما كتقدرش، قلنا ما عندهاش لي مويان بروبر باش تحقق هاد الكرواسونس انترن. دونك شنو كدير واحد الجروب او لا، يعني واحد الاتحاد مع اوتر انتربريز، يقدر تكون المنافسه ديالها ولا واحد لونتربريز كومبليمونتير يعني كتكمل ليها الخدمه ديالها. المهم كتحت هي واحد لونتربريز اخرى باش يشكلوا واحد لونتربريز، يعني تكون عندهم قوه وحده يعني ويتعاونوا حتى في دوك لي مويان بروبر. يعني اللي ناقص مثلا انا عندي راه لونتربريز الاخرى كاين عندها، واللي خاصها راه كاين عندي. داكشي علاش كنتحدوا باش نحققوا واحد الكرواسونس اكسترن باش تكون عندنا واحد لوغمونطاسيون في لا طاي ديال لونتربريز ديالنا، يعني مصالح مشتركه. دونك لا كرواسونس interne lorsque l'entreprise se développe par ses propres moyens de production. كما قلنا فات يعني هاد الكرواسونس interne لونتربريز كديفلوبي سي بروبر مويان، يعني كتطور من دوك الوسائل اللي كاينين عندها في البرودكسيون، كلشي دوك لي مويان بروبر. بالنسبه للكرواسونس اكسترن lorsque l'entreprise reprend des capacités de production déjà existantes، يعني كتلتجئ لواحد الكاباسيتي دو برودكسيون، يعني واحد القدره ديال الانتاج ديجا كاينه. يعني في هذه الحاله راه قاصدين كنمشيو كنديروا نشكلوا واحد الجروب مع اوتر انتربريز كما قلنا فيه. هذا هو الفرق ما بين الكرواسونس انترن والكرواسونس اكسترن. دابا la croissance externe. La croissance externe consiste principalement pour l'entreprise à appuyer son développement sur les ressources et compétences d'une entreprise par acquisition. يعني هاد الكرواسونس هاد la croissance externe شنو كيدير؟ appuyer son développement sur les ressources et compétences، يعني كيدعم تطوير ديال هاد لي ressources et les compétences ديال l'entreprise par acquisition. يعني كيفاش غادي كيدعم هاد لو ديفلوبمون ديال هاد لي ريسورس لي كومبيتونس بواسطه لاكوزيسيون. يعني هنا قاصدين الاستحواذ، بحال قلتو كيستحوذوا على واحد اوتر انتربريز اللي غادي تعاونهم في داك لو ديفلوبمون ديال لي ريسورس لي كومبيتونس اللي ناقصين هاد لونتربريز. دابا لا كروسانس اكسترن d'un point de vue juridique, la croissance externe a pour effet de regrouper des patrimoines. يعني هاد الكروسانس اكسترن شنو منه بالضبط؟ يعني كيفاش كيدار با regrouper des patrimoines، يعني باش كنجمعوا مثلا جوج ديال لي زونتربريز كيجمعوا لي باتريمون ديالهم، يعني دوك الثروات اللي عندهم، داكشي اللي عند لونتربريز الاولى وداكشي اللي عند لونتربريز الثانيه كيتجمع وكيشكل واحد الجروب، يعني واحد لونتربريز اللي جديده. دابا بقاو في لي موداليتي باش غادي نحققوا هاد لا كرواسونس اكسترن. عندنا يا اما فيزيون ابسوربسيون او لا ابور بارسيال داكتيف. لي موداليتي عندنا كما قلنا لا فيزيون opération par laquelle deux sociétés
décident de renier leur patrimoine pour ne former qu'une seule. يعني هاد لا فيزيون هي واحد لوبيراسيون، يعني واحد العمليه فاش جوج ديال لي سوسيتي ديسيد، يعني فاش كيكونوا جوج ديال لي سوسيتي كيقرروا باش انهم ريوني لور باتريمون، يعني باش يجمعوا لا باتريمون ديالهم بور فورم كو سول، يعني على شكل واحد لا باتريمون موحده. المهم كنتمنى تكونوا فهمتوا، يعني ديك لي باتريمون ديال لونتربريز ا وهذا الباتريمون ديال لونتربريز بي كيجمعوهم باش تولي واحد لا باتريمون وحده. هذا هو لا فيزيون. il y a transmission du patrimoine à la société nouvelle، يعني هذيك لا باتريمون اللي تجمعت ولات باتريمون وحده، يعني كتحول ترانسميسيون، يعني كتحول هذيك الباتريمون لا سوسيتي نوفيل، يعني لديك السوسيتي جديده. علاش قال هنا سوسيتي جديده؟ حيتاش اصلا هاد الفيزيون غادي يكونوا كما قلنا واحد سوسيتي ا وسوسيتي بي، غادي يشكلوا واحد الجروب، يعني غادي يتحدوا ويوحدوا الباتريمون ديالهم. يعني ديك الباتريمون اللي توحدت غادي تمشي لا سوسيتي نوفيل، حيت دابا كما قلنا لا سوسيتي الاولى سميتها سوسيتي ا، لا سوسيتي الثانيه سميتها سوسيتي بي. دونك غادي تخلق هنا واحد لا سوسيتي نوفيل، حيتاش دابا سوسيتي ا وسوسيتي زائد سوسيتي بي كتعطي سوسيتي سي، يعني غادي تخلق ديك نوفيل سوسيتي. هذيك نوفيل سوسيتي غادي تحول لها كامل ديك الباتريمون. يعني اون فوا تسمعوا فيزيون عرفوا مثلا بلي واحد جوج ديال لي سوسيتي كيحطوا النص بالنص، يعني ديك الباتريمون ديال لا سوسيتي او لا سوسيتي بي كتوحد وكيخلقوا واحد لا سوسيتي جديده كيسموها مثلا شي سميه جديده. يعني امبوسيبل يحافظوا على واحد السميه، زعما بحال مثلا يديروا ا بلس بي، يعني ما يديروش ا بوحدها ولا بي بوحدها، يديروا ا بلس بي ولا يديروا شي سميه جديده بحال سي دي شي حاجه بحال هكا. دونك هذه هي لا فيزيون. بالنسبه للنوع الثاني لا فيزيون ابسوربسيون. هاد لا فيزيون ابسوربسيون شنو عاوتاني كيمشي هنايا شنو كيوقع بالضبط؟ كاين عندنا قبل ما نبدا نقرا هنايا كتكون عندنا باغ اكزومبل واحد لا سوسيتي ا ولا سوسيتي بي، وفاش غادي يبغيو اولا نبدلو السميات حسن باش تفهموا اكثر. غادي نديرو لا سوسيتي الفا ولا سوسيتي الثانيه مثلا لا سوسيتي محمد مثلا. دونك لا سوسيتي غادي هاد لي دو سوسيتي غيلتجئوا لا فيزيون ابسوربسيون. كيفاش يعني هاد لا فيزيون ابسوربسيون؟ يعني هاد جوج غادي يوحدوا لا باتريمون ديالهم، ولكن بالنسبه للسميه غنسمو مثلا لا سوسيتي الفا. يعني ديك لا سوسيتي الفا كتستحوذ على ديك لا سوسيتي ماشي كتستحوذ، كتلتهم لا سوسيتي بي. يعني كما وقع مع اورانج وميديتيل، ديك الساعه كانت ميديتيل، دابا جات اورانج ولتهم، بحال راه داروا هاد لا فيزيون ابسوربسيون ما بين اورانج وميديتيل. ولكن السميه دابا اللي ولات ما بقاتش ميديتيل، راه واخا كاينه لا فيزيون ابسوربسيون ووحدوا يعني لا باتريمون ديالهم عاوتاني. المهم وحدوا ديك لا باتريمون ديالهم، ولكن اورانج جات التهمت ميديتيل ولات في السميه فقط اورانج بوحدها. هذا هو لا فيزيون ابسوربسيون. يعني الفرق ما بين لا فيزيون عادي ولا فيزيون ابسوربسيون هو فقط من ناحيه السميه، يعني واحد الشركه كتلتهم الاخرى. عاوتاني واحد الملاحظه بالنسبه لا فيزيون، هذيك لا فيزيون الاولى هو واحد الاتحاد، يعني الاتفاق ما بين جوج ديال لي سوسيتي كيوحدوا لا باتريمون ديالهم. ولكن هاد لا فيزيون فيها جوج الانواع، عندنا يعني فيها لا فيزيون ايغاليتير. بالنسبه لهاد لا فيزيون ايغاليتير هي جوج ديال لي زونتربريز كيوحدوا الباتريمون ديالهم، ولكن لا طاي ديالهم كتكون كومبارابل، يعني كتكون مناسبه بحال لا طاي ديال لونتربريز ا نفسها لا طاي ديال لونتربريز بي. هذا هو لا فيزيون اللي قاصين هنايا في الاول. بالنسبه لا فيزيون ابسوربسيون لا كتكون واحد بحال مثلا غير اورانج وميديتيل، يعني لا طاي ديال اورانج كبر من لا طاي ديال ميديتيل. داكشي علاش اورانج التهمت السميه ديال ميديتيل. هذا هو الفرق ما بين الفيزيون والفيزيون ابسوربسيون. يعني هذيك الفيزيون الاولى راه كتمثل لنا فيزيون ايغاليتير، يعني كلشي بحال
المهم دابا نقراو هاد الفيزيون ابسوربسيون a pour conséquence de faire disparaître la société absorbée. يعني هنايا واحد لا سوسيتي كتحيد انسي لا اون سوا سوسيتي سيبسيست اي ريسوا ا تاتر، يعني كيبقى لو تاتر ديالها دابور لي زاكتيف دو لوتر سوسيتي، وكيوصلوا هذوك المساهمات ديال لي زاكتيف ديال السوسيتي الثانيه كيما وقع كيما قلت لكم بالنسبه لاورانج وميديتيل. دابا ندوزو للنوع الاخر، l'apport partiel d'actifs se caractérise par l'apport d'une partie du patrimoine à une société nouvelle ou déjà existante. دونك هنايا في هاد لابور بارسيل دو لاكتيف هو كيتميز باغ لابور، يعني بالمساهمه بواحد لا بارتي دو باتريمون، يعني واحد لونتربريز تساهم بواحد الجزء من لا باتريمون ديالها في ديك السوسيتي جديده اولا اللي ديجا كاينه. يعني مثلا كيفاش نديرو مثلا اورانج وميديتيل، ولكن ماشي هكا، غنعطيكم غير مثال ولكن ماشي هكا اللي واقع في الواقع. المهم اورانج مثلا وهاد ميديتيل بغاو يديروا واحد لابور بارسيال داكتيف. يعني كيفاش مثلا هاد ميديتيل غادي تساهم بواحد الجزء من لا باتريمون ديالها في ديك اورانج، فواحد الجزء ماشي كلشي. هذا هو الفرق ما بين فيزيون و فيزيون ابسوربسيون، حيت في الفيزيون فيزيون ابسوربسيون لونتربريز كتحط الباتريمون ديالها كامله، ماشي بحال هاد لابور بارسيل داكتيف كتحط فقط على ديك البارتي دو باتريمون، يعني ستور على ديك البارتي دو باتريمون في هاد لابور بارسيل داكتيف، يعني كتساهم بداك الجزء في الباتريمون ديالها في ديك لا سوسيتي الجديده. بهكا نكونوا سالينا لي مود ديال الكرواسونس كما شفنا الكرواسونس انترن ولا الكرواسونس اكسترن. كنتمنى تكونوا فهمتوا. الا جا بالله فهمتوا شي حاجه تقدروا تخلوها ليا في كومونتير. نلقاكم ان شاء الله في الفيديو الجاي اللي غادي نكملوا فيه الكور.